السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا SH فيلترو 2024 ديال الموتور مازال جديد، يلا خارج من المكازا. الله يسر المولى والله يسر الامور للجميع. اللي كيتمنى هذا الموتور الله يسر ليه فيه ان شاء الله. انا ما عنديش مشكل، انا نقدر نخلي. الكاسكيطه ديال هنايا الدراري. حتى الاخر عاد غنخدم فيها، حيت فيها الخدمة كيف ما شفتوا. الدري خاصو يجيب كحلة، غتكون تخالفت ليهم مع هاد البيضة هادي وجابوا البيضة. المهم راه غادي نصوبها وغادي نركبها وتجي مزيان. بالنسبة للتقطيع الدراري، غنطراسي هاد الورقة تكون قاصحة شوية على حساب الكاسكيطه هادي، على حساب اللون راكم عارفين الدراري. غنصاوبها من هنايا يكون داكشي زوين باش نطراسي هادي ونقطعها باش يجي داكشي d'origine. درت لهاد الفتحات الدراري على حساب هاد les agrafes. دابا غنطراسي. اول gabarit جا زوين. دابا غنشدو بالسكوتش باش نطراسي بالفلتر، عاد من بعد نقطع. دابا شديت la trace ال gabarit غادي نحيدو حتى سالات الخدمة ديالو. راسيت بالفلتر، دابا بقى ليا غير التقطيع. الحل اللي لقيت القطيع هو la lame ديال المنشار، هي اللي غتساعد ليا الخدمة، واخا غتجي صعيبة في القطيع غتكون خدمة زوينة. غنقطع الطريف هذا بال pince وغنفيني بال fraise. غنقطع قبل من la trace اللي مطراسي انا، حتى من بعد عاد ندريسيها. دريسيت هادو الدراري اللي كانوا هنايا مقمقمين، وهاد البلاصة هادي دابا راه مزيانه، بقى ليا غير نبلاصيها. ساليت الخدمة الحمد لله، الموتور ولا تيبان عامر ولا تيبان اللهم بارك. الله يسر المولى، الله يدخل عليه بالصحة والسلامه، والله يسر كاع اللي كيتمنى هذا الموتور، الله يسر ليه فيه ان شاء الله. كنتمنى من الدراري اللي عجبوا الفيديو يبارطاجي، والله يسر الامور للجميع. تحياتي لكم اخوتي.